DJ Yo-Yo. Come back. Come back. Come back. Come back. عود الحبيب. الله، يا الاغنية لحد. حبيب عود. السلام عليكم. وعليكم السلام. شو اليوم وعليكم السلام؟ ماكو شر. مو معود طه، اني انيبي ضمرني. شنو؟ انيبي عفوا والله دايخ، ضميري انبني. ضميرك؟ صدق كذي كل شيء ولا ضميرك، وانت صدق ثاني يمينك ضمير، ما عندك تصل ضمير ما عندك. الله يخليك، انا جايبك تشجعني لو تغثني. اشجعك؟ اشجعك على شنو؟ تريد علاوه؟ اشجعك شنو يعني؟ على الصيام. معقولة؟ يعني معقولة تاخذني من جهنم واحد وتروح؟ هاي جهنم، جحيم هاي علاوه تاخذني بعد بيها ليش؟ يا معود قوم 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 قوم. لك هاي والله مشكلة، هذا راح يطب للجنة وانا طب جهنم. بس تصوم ام ولا حق؟ تصوم. بسم الله يا الله، هذا شنو هذا؟ جالكسي ايفون هذا غير جبن. فتح يا معود. قاعد تسحر. لا انت تشوفني يا معود يا معود يا معود، سعود هذا الشاي ما ادري ايش بيك. خلناك شوي ايش بيك؟ يا معود يا انت صايم لسه ما تصوم. ذبها ذبها ذبها. يعني بس لك الصوم. اي بس انا اصوم يلا. يا معود روح. بس خل اخذها شوي. خل اخذ لحظة. لك ايش سوى؟ اخذ الايفون مالتي. هسه لو اخذ ما اخذ هذا النوكيا. لا يا الله. خلينا نشرب مي هواية على مود ما نعطش. والله طيب. ها قاعد تشرب مي؟ لا ايش تشوف؟ عصير؟ اكيد مي، خل اشرب مي. انت من عبالك قاعد تشرب مي، تشرب هواي يعني ما تعطش؟ تعطش يا احمر، تعطش. والله لو مو راح اصوم كان رديت عليك. دروح. اذا تبي جنة بحثي، صدق لو قالوا بالنفل. صوم زين واحكي عدل. دروح. خلينا ننام على مود يمر الوقت بسرعة وما احس باليوم. الله يا الله. قوم قوم، انت وجهك مال فاسقين، ليش تخربه بالصيام؟ قوم. هاي شنو هاي؟ والله مو قصدي اصوم، والله انت منو؟ انا اول مرة اشوف جني لابس عباية. الله يخليك لا تقتلني، الله يخليك لا تقتلني، الله يخليك لا تقتلني، الله يخليك لا تقتلني. الله لا يديك طه، حتى بالحلم لحقتني. بسم الله الرحمن الرحيم. واشرب مي، كان صايم نسيت والله. الله لا يعطيك دنيا واخره. يا الله يا الله يا الله يا الله، يلا ما بقى شيء، هسه الدنيا الظهر كلها 3 4 5 6 7 8 9 ساعات ويأذن. يا الله يا الله، بس كل ما يجي هذا الخبل يعني حتى بنومتي. الو يا الله. الو الو صايم شلونك؟ استغفر الله يا ربي. الحمد لله. وين حلوة؟ يخبط. غسل خبط تريد ضوء؟ مالي. صايم مالك صايم. مالي صايم مالي صايم. خلص تفضل علاوي. اذب على وجهك هسه؟ مو انت صايم صدق. استغفر الله، ايش تريد مني؟ لك عمي حرام عليك والله حرام. سم سم ان شاء الله سم سم. تفضل علاوي خلص وجهك. كافي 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 كافي، انا صايم صايم، لا تخص الصايم. هذا المهم يتعوض علاوي شلون تبيتي؟ استغفر الله يا ربي، خل اقوم احسن لي، خل اقوم انت مو الواحد يقعد يمك. قوم. استغفر الله يا ربي. دروح. وين ابوك وين زلمة؟ ما حلو يخبط ما يشطح. شلون شغله؟ لازم اسوي له شغله واخليه ما يطب الجنه، شلون يطب الجنه؟ ما يطب الجحيم، ما يصير يطب الجنه. ما اطب، لازم اسوي شغله. اطلع له الاذان اموت. ما يطب الجنه. طب للجحيم ما الى اللقاء. هلا يلا قوم قوم. ها قوم، هسه ما يأذن علاوة. أذن أذن علاوة علاوة. أذن؟ أذن يا عمر، أذن مستحيل. أذن؟ إيه. قول والله. يسوي. قول والله. أذن يا عمر. صيام مقبول. صحيح؟ والله راح انا شنو؟ لك معقولة؟ ما ادري بالوقت. لا أذن وأنت كنت نايم حقك. يا الله كمل اليوم كمل. اشرب بعد، اشرب بعد. الله والديك الله والديك. الله وياك. فطرني لا فطرني فطرني. يا الله طبعا ماكو احلى من الفطور. يا الله اخ اخي شنو؟ الله أكبر. لك شو هادي يأذن؟ لك شو هادي يأذن؟ حظي فطرني. لك الله لا يعطيك طه، الله لا يعطيك. يا حظي وانا فرحان فرحان انا فرحان. استغفر الله يا ربي. ها شلونك؟ اقول لك طه اليوم انا صايم، ارجوك لا تحكي وياي، ما اريد احكي وياك كلمه واحده. انا امس صايم علاوة، اليوم ابتديت وصمت. انت شنو؟ صمت. انت صايم اليوم؟ إيه الحمد لله صايم. انا خايف منك درس خلاص اصوم يعني، بس طبعا اصوم اول بداية رمضان اخير نهاية رمضان. انا من سنة قبل صمت. فطرت. اني اريد اطب للنار واخلص منك، انت تريد تطب للجنه، انا ما اطب للجنه. ها؟ انا راح اطب للنار من وراك. روح.